السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم في لاشين ديالكم اي اس بي تي بي شانيل. اليوم ان شاء الله غنحاولوا نتعرفوا على لي بوين ا كونترولي اللي غنكونتروليوهم في الشونتي، بخصوص لاسينيسمون ديال الشونتي، لاسينيسمون ديال لي زو اوزي ولا لي زو بلوفيال ولا لي زو فان اللي تيكونوا ديال واحد الباتيمون، واحد بروجي دامينو مثلا. اول حاجه غادي نشوفوا هما لا فينيسيون ديال لي روغار ديال لي زو ايزي و لي زو بليفيال. لا فينيسيون خاصنا نتاكدوا ان هاد الروغار اللي كاين نعرفوا خاصو يكون ميم اندروا اللي عندنا في لو بلان اللي عطينا البلان ديكزيكسيون. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه يعني خصنا، المهم النقطه الاولى خصنا لوكاليزيو. النقطه الثانيه نعرفوا ليبيسور ديالو واش كونفورم لو بلان ولا لا. النقطه الثالثه لي ديمونسيون، لا لارجور ولا لونغور ديالو. النقطه الرابعه لا فينيسيون ديال لي باروا انتيريور و اكستيريور ولا لي ليميت هنايا في الحاشيه، واش مهرسه ولا لا، واش مقاده ولا لا. وتنشوفوا لي باروا بارفوا مثلا في الوقت اللي غيكونوا تيديروا الكولاج ما تيديروش الفيبرور مثلا، ما تيحركوش هذاك البيطون، تتولي تتعزل الكاياس، يكون معزول الكاياس، ولا تيديروا الفيبرور بزاف اكثر من القياس، تيتعزل الكاياس لتحت وداك لا ماتيير اللي الماء وهذاك السيمه تتعزل تتولي الفوق، تيولي يبان لك ديسكوردونس في لوموجينيتي ديالو. هذا من جهه، وتا من جهه اخرى عاوتاني او نيفو ديال لانترسيكسيون ديال البيز مع الروغار. هاد لابارتي هادي خصها تكون بيان فيني ومقاده، يعني ما يكونش عاوتاني هربان البيز لداخل ولا يكون واقع شي حاجه. وواحد نقطه اخرى عاوتاني هاد لي زارماتور، هاد لي زارماتور على حسب لو بلان. بارفوا كاينين دي زونتربريز اللي تيستعملوا دي زارماتور موان كو لي ديمونسيون ولا لي ديامتر اللي عاطينهم في البلان ديال البيطون ارمي اللي خاصهم يريسبكتيو. هاد النقطة مهمة. نشوفوا النقطة الثانية هو عندها علاقة ب لو تيب ديال البيز. هذاك التيب ديال البيز اللي غادي نستعملو خاصنا يكون معروف عندنا، وخاصو يكون كونفورم لو بلان و سي بي اس والديسكريبتيف تكنيك اللي عاطينهم في السي بي اس. هاد البيز واش اون بي في سي اون اميون سيمون اون امبورت، المهم خاصنا هذاك النوع ديال البيز اللي عندنا في السي بي اس وعندنا في البلان هو نفسه اللي يكون عندنا سور شونتي اللي غيكون اكزيكوتي. دوزيام بوين اللي خاصنا نتاكدوا منها هما هذوك لي زيسي. خاصنا نتاكدوا ان هذوك لي بيز ما فيهمش مثلا ديال لاسينيسمون ما فيهمش دي فيسور. هذوك تنديروا لي زيسي دي كولمون. هذوك لي زيسي دي كولمون الى اون سيبوز مثلا عندنا دو كا اللي تنحاول تيكون عندنا سور شونتي، سوا داك البيز ديجا حطيناه في الترونشي وباقي ما درناش الغومبلي، سوا هذاك البيز درناه في الترونشي ودرنا الغومبلي عليه طراب. ناخذ البروميير كا، الوقت اللي تنكون عندنا البيز درناه في الترونشي وباقي ما رميناش عليه الطراب. في هذه الحاله اش تنديروا واحد الفيمي، نشعلوا العافيه مثلا في واحد الكواغار، تندفعوهم مثلا، تنشدوا داك الدخان تندفعوه في هذاك البيز تنسدوه في القناه. الا خرج هذاك الدخان من كيلكو اندروا، كان شي ثقبه ولا كان شي فيسيور ولا كان شي شق ولا كان شي ديسكوردونس باقي ما تلاقاوش ترونسون مع الترونسون ما ملاقيش مزيان ولا شنو، غادي غيبان لينا الفيسيور، غيبان لينا الدخان خرج، وبالتالي غادي ناسيوريو ان هذاك كاين واحد ديفو في البيس ولا في لابوس. هذا النقطه الاولى. النقطه الثانيه دوزيام كا هو في حاله ما الا كان هذاك البيز درنا عليه الغومبلي بالتراب مثلا ولا بلامبورت، في هذه الحاله يصعب علينا عاوتاني نحايدوا الغومبلي، وهذا بوغ اسيغي هذاك سميتو ليطونشيتي اللي كاينه انه ما كاينش دي فيسيغ ما كاينش دي ديفو. في هذه الحاله تنعمروا هذاك
البيوز مع الروغار هذا تنعمروه بالماء ياك، وتنسدو مثلا من الجناب، تنسدو هذاك البيوز مثلا من الجناب، وتنشوفوا لو نيفو، مثلا تنديتيكتيو تنعرفوا لو نيفو اللي كاين في الروغار. عرفنا بالينا لو نيفو مثلا ابري 24 اور الا هود لو نيفو تنقولوا ان هذاك النيفو ديالو تنعرفوا ان كاين يا ان فيسيور. الا هذاك لو نيفو دو ما تحركش تنقولوا لا بيز مثلا لو بيز عندنا اون بون ايتا. هذه نقطة مهمة. وبالنسبة للفيمي راه بحال هاد لو تروك هذا تيبان لنا فيمي مثلا خارج، ولكن حنا في هذه الحالة تنكونوا سادين ديجا، حنا سدينا وتنقولوا ان راه مادام فيمي هذه هنا ما مستوتش مزيان، ستادير حنا ما تنهضروش هذا سي با ان بروبليم، ولكن فيمي تنحاولوا نستعملوه بور اسيغي ليطونشيتي مثلا، وان ما عندناش واحد فيسيور في البيس مثلا. troisième point à contrôler c'est le code fil d'eau. هذاك الكود فيل دو مثلا في شاك ترونسون ديال لي بيس تنفيريفيو الكود فيل دو ديال الديبار وديال لاغيفي. مثلا في ترونسون بين الروغار الاول والروغار الاخر، مثلا غنشوفوا الروغار الاخر اللي من قبل ما ندخلوا، بحال نقولوا الروغار الاول اللي جا في الفوق، وابري غادي نمشيو جهه الكوليكتور بوبليك مثلا، ولا الكوليكتور دو برونشمون، ولا الكوليكتور مثلا الروغار الاول اللي جا الفوق خاص توجور الكوطاسيون فيل دو غتكون قليله. الكود مثلا في داك الروغار اللي جا الفوق، الروغار اللي تابعو كوطاسيون غتكون كبر منه ديال كوطاسيون فيل دو، وهذا الشيء يعني تيعني ان راه تيأسوري لنا ليكولمون ديالو سوا لو او ايزي ولا او بلوفيال. هذه نقطة مهمة خاصنا ننتبهوا لها. و كاتريام بوين ا فيريفي سي خاصنا ندومونديو لي زيسي ديكرازمون دي بيس. هاد لي زيسي ديكرازمون دي بيس تيأسيريو لينا ان هاد لي بيس اون بون ايتا، وعندهم واحد الاغريمون، عندهم ان غنستعملوهم بلا ما يكون عندنا مشاكل، بلا ما يكون عندنا بار لا سويت، حيت حنا غادي نستعملوا غنديو لابوز ديالهم، وغادي تقدر دوز سنوات، ويقدر مثلا يدور عليهم العام بحال هكا، وغادي يبداو يتفرتوا لينا مثلا الا ما كانوش اون بون ايتا، ولا غادي يوقع لهم دي فيسيور بار لا سويت داك اللي دازو عليهم دي زونجان مثلا سوا رموك ولا داز عليهم فوق منهم مثلا من بعد الغومبلي ودرنا لهم لا شوسي، وهذا غادي يوقع لهم مشكل. من بعد بوغ ايفيتي هاد لي بروبليم هادو تندومونديو هاد لي زيسي ديكرازمون دي بيس. سانكيام بوين ا فواغ اي ا كونترولي ان خاصنا نتاكدوا ان لي بلان ديال لا كونفورميتي بلوتو ديال داكشي اللي تيكزيكوتا بارابور البلان ديكزيكسيون ديال لاسينيسمون ديال لي زو ايزي و لي زو بلوفيال، انه كونفورم، ما خاصش يكون عندنا ديسكوردونس. في حالة ما كان عندنا شي ديسكوردونس خاصو يكون فيريفي، خاصو يكون جوستيفي بلوتو، عطا الله لي جوستيف، ولكن ليسونسيال تنحاولوا نريسبكتيو البلان ديكزيكسيون اللي معطي من عند البيرو ديتود. خاص البلان يكون كونفورم هذاك الشيء اللي عندنا سوغ شونتي. هذا من جهة. النقطة السادسة خاصنا هاد لا فورنيتور ريبوز دي كاناليزاسيون بوفيسي تيب اسينيسمون، يعني ما خاصناش عاوتاني نمشيو بحال خاصنا نكونتروليو وناسيريو ونفيريفيو هاد لي تيب دي بوز فورني سون كونفورم ا سيل دوموندي سور سي بي اس. مثلا باغ اكزومبل لي بوز اون بي في سي و بوز اون اميون سيمون او نامبورت، ليسونسيال خاص هذاك لي بوز اللي محطوطين عندنا سور شونتي يكونوا كونفورم الديسكريبتيف اللي عندنا في سي بي اس. ساتيام بوين هاد لي روغار ونتاكدوا من ليطونشيتي ديالهم. كومون؟ اول حاجه اش نديرو
تنسدو هذوك الانترسيكسيون ديال لي بيز مع الروغار، هذاك لي بوش تنسدوهم بواحد لي صاك بلاستيك، تنعمروهم بالكرتون ولا نعمروهم بشي حاجه، المهم تنسدو هذوك لي صاك، تيتسدو تنعمروهم، بعد تنعمرو هذاك الروغار بالماء، تنعبرو تنديرو واحد لا مارك، تنماركيو لو نيفو فين واصل الماء. ابري 24 اور الى بان لينا لو نيفو هود، تنقولوا ان راه كاين عندنا واحد الفيسير في هذا الروغار. الى لو نيفو بقى ستابل تنقولوا لو روغار اون بون ايتا. Voilà. Huitième point à vérifier, si ou bien à contrôler que la fosse de relevage et les caniveaux doivent être conformes au plan d'exécution de la fosse de relevage exécuté par le bureau d'études et le descriptif du marché. يعني خاص يكون واحد لا كونفورميتي بين البلان و هذاك الشيء اللي معطيه من عند بيرو ديتود لي بلان. هاد لا فوس دو رولفاج كيف تتشوفوا هنايا، اولا خاصنا نفيريفيو لومبلاسمون ديالها اكزاكت، ونفيريفيو ليبيسور ديالها ولي ديستانس ديالها و لا فينيسيون، البيطون ديالها ما يكونش بيطون ماكر يعني اكسيتيرا. يعني كاينين شي حويجات بحال هادو خاصنا نفيريفيوهم. وان حتى او نيفو دو برونشمون ديال هاد لافوس مع لي بيز اللي شادين فيها قابطين فيها، خصهم يكونوا واحد ما عندناش دي فيسيور وما عندناش دي بروبليم او نيفو ديال البرونشمون ولا كولماطاج في النيفو ديال البرونشمون بين الروغار و لي بيز، ولا لي بيز اللي غادي يصيفطوا لينا غادي يهزوا لينا الماء من لا فوس فيغ لو كوليكتور اكستيريور مثلا. هنا عاوتاني خاصنا نتاكدوا من ولا نكونتروليو ونفيريفيو le plan de recollement fourni par l'entreprise doit être semblable et conforme à tous les travaux réalisés sur terrain. مثلا هنا هاد البلان اللي خاصو يتعطى خاصو يكون كونفورم 100% au niveau ديال لي روغار، لي ديمونسيون ديالهم. روغار مثلا باغ اكزومبل الى شفتو في هاد البلان هذا دابري لا ليجوند عندنا دي روغار R1 R2 R3. R1 عندنا ديمونسيون مثلا 40 40، R2 50 50، R3 60 60. مثلا في R1 خاصنا نمشيو سور تيغان نعرفوا ان هذا فيه 40 سنتيم في 40 سنتيم، R2 عندنا 50 50، R3 عندنا مثلا هو اللي كونسيغ لا فوس مثلا دغولفاج فيه غيكون فيه مثلا 60 في 60 يعني 18. يعني هذا لي ديمونسيون خاصنا هاد لي ديمونسيون يكونوا ريسبكتابل. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية هو لو سونس ديكولمون. لي سونس ديكولمون شكون اللي تي اسيريهم لينا؟ هو هذاك مثلا في هذا البوان ديال R1 مع R1 الأولى مع R1 الثانية، هاد البوان هادي يكون عندنا لو كود فيلدو قل من هاد البوان اي انسي دي سويت، يعني غادي حدنا غادي وهذاك لو كود فيلدو غادي تيكبر باش ياسيري لينا لي كولمون ديال لي زو ايزي ولا لي زوفان ولا لي زو بريفيال اللي غاديه بحال هكا. هذا من جهه. من جهه اخرى عاوتاني تنتاكدوا من لي ديمونسيون ديال لي بيز. مثلا هنا لي بيز اللي مستعملين هنا في هذا البروجي ديال اون بي في سي والديمونسيون ديال 200 ملم، ديامتر 200 ملم. هنا تنمشيو سور شونتي تنفيريفيو واش فريمون هاد البيس اون بي في سي ولا لا، تنفيريفيو واش فريمون هذا الديامتر 200. تيكون عندنا بيان سور هذاك المترو عطا الله لي مويان باش نعبرو تقريبا. وتنشوفوا او نيفو دو برونشمون مع لي روغار دو برونشمون اكستيريور، يعني خاصنا ناسيوريو هاد النقطه هادي. وهذاك لو روغار اكستيريور خاصو يكون سومبلابل لو بلان ديال لاسينيسمون اكستيريور ولا بوبليك. بارفوا مثلا في البلان داسينيسمون بوبليك تيكونوا ديجا حاطين روغار واحد في واحد لوندروا حاطينه هنا، وحنا درنا الروغار دو برونشمون هنا. ما يمكنش عاوتاني نحطهم هنا، خاصنا نبرونشيو في الروغار دو برونشمون اللي عاطينا في البلان بلان ديكزيكسيون ديال لاسينيسمون ديال ريزو بوبليك.
voilà, on arrive à la fin de cette vidéo. Je vous remercie infiniment pour votre attention. وتنتمنى ما تنساوش تابونيو وتكليكيو على اللايك و n'hésitez pas à vous abonner sur votre chaîne ISBTP Channel. Au revoir et à bientôt. Merci de votre attention.